حبايبي، النهارده ان شاء الله نعمل البفتيك المحمر. معايا البفتيك ومعايا التتبيله بتاعته بصل وتوم وملح وفلفل اسود وغطا خل ونص ليمونه. ده تتبيله البفتيك. ومعانا الكفر بتاعه ان شاء الله. معانا بيضتين ومعانا بقسماط مطحون. معانا هنعمل مكرونه اسباجيتا مع البفتيك، ومعانا الصوص بتاعها توم وصلصه وفلفل اخضر. هنحط البصل عشان نعمل التتبيله بتاعت البفتيك، وهنحط معاها 3 فصوص توم بس. تمام. وهنحط ملح وفلفل اسود، نحط خل، وهنحط نص ليمونه. ممكن نحط قطعه فلفل. هنضربهم وادي معايا التتبيله كده جهزت. معانا البفتيك، هناخد في الارضيه كده نرص شويه خليط من اللي احنا طحناهم اللي هي التتبيله، وهنحط عليها البفتيك بالمنظر ده. طبعا حبايب قلبي البفتيك ما بيتغسلش، لحمه البفتيك ما بتتغسلش. رجعت لكم حبايبي. هنا اهو انا كده تبلت البفتيك بالطريقه دي. معانا حله على النار هنحط فيها شويه زيت مش كتير، ومعايا توم وفلفل زي ما انا قلت لكم. جربوا المكرونه بالطريقه دي هتعجبكم جدا، وان شاء الله في الفيديو اللي بعد كده يعني قدام شويه هنزل لكم طريقه المكرونه بالظبط وهتعجبكم جدا. معانا الصلصه نحطها. مش بعملها بطماطم ليه؟ طماطم هنا خضراء، فبفضل اعملها بالصلصه دي. الصلصه دي جميله جدا زيها زي الطماطم الفريش بالظبط. ريحتها ما اقولكوش جميله جدا. ما تيجوا نصلي على النبي يا جماعه، عليه افضل الصلاه والسلام. عليك يا رسول الله. بس كده هضيف لها ميه. بسم الله الرحمن الرحيم. مش كتير عشان لو انا مش عايزاها خفيفه قوي. كده فلفل اسود، ملح بسيط عشان انا حاطه في الثوم ملح، تكاتي شويه كزبره ناشفه صغيرين جدا، ومكعب ماجي دي اللي حابب، بس بيديها طعم حلو يعني. بس كده وهسيبها. هي ما بتحتاجش تتسبك قوي، هي اول ما تاخد غلوتين كده هنطفي عليهم. بس كده لما تخلص نرجع نكون مع بعض. نسيت الكمون يا ولاد، حطيت شويه كمون صغيرين اهو. بس كده الحمد لله كده ما نسيتش حاجه بقى. بصوا حبايبي رايكم كده دي خلصت معانا الصلصه اهي. هنعمل بقى دلوقتي السلطه لغايه لما البفتيك يخلص التتبيله بتاعته. معايا السلطه هنا اهوت. طبعا خس وطماطم وفص ثوم وخيار وفلفل وليمون. فص ثوم انا بحب احط على السلطه فص ثوم، لو جربتوها كده هتعجبكم جدا. ودي تكه من تكات نوجه. بحط لها زيتون اسود، ده اللي حابب يحطه، بس لما تحط لها زيتون اسود بتبقى طعمها حلو قوي قوي قوي، وفعلا هتعجبكم جدا. حتى الولاد الصغيره لما يجوا ياكلوها هتعجبهم جدا. واحنا ما بنصدق ان ولادنا ياكلوا ايه خضار يعني. حطي معاها زيت زيتون، نقطه فلفل اسود مش كتير، رشه بس كده. وهحطها بقى في التلاجة لغايه لما اخلص اكل كله. ما تحطيش ملح معاها عشان ما ينزلش الخضار الميه بتاعته كلها. الملح لما تيجي تحطي الاكل وتحضريه للسفره تحطي الملح براحتك. رجعت لكم حبايبي، جبت نعمل بقى الكفر بتاع البفتيك.
معايا بيضتين حطيت عليهم رشه فلفل اسود وهربهم. ما بحطش ملح عشان انا حاطه في البفتيك ملح. طبعا معايا البقسماط. بصوا بقى التكه اللي تخلي البفتيك معاكي ما يفكش ابدا، وده سر من اسرار نوجه وتكه من تكات نوجه. خليكي معايا. طبعا احنا تبينا البفتيك اهو تمام. هنعمله رول كده اهو كده، وهنعصر كده، وهنلفه الناحيه التانيه ونعصر كده. ليه يا نوجه؟ عشان خاطر الميه اللي بتنزل دي لو انا عملته زي ما هو، الميه دي اللي بتنطر الكفر بتاع البفتيك. تمام. عرفنا بنعمله ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. التكه دي لو عملتيها هتشوف البفتيك في الاخر شكله ايه، وهيشرفك جدا في العزايم بتاعتك وعلى سفرتك. صفي البيض كده. بسم الله. نضغط بقى عليه من على الاطراف. كده بصوا ميه قد ايه بتنزل. الميه دي ملهاش علاقه بالتتبيله بتاعه البفتيك نفسها، يعني ما تفتكريش عشان انت بتعصري كده ان انت نزلتي الملح بقى بتاعه والفلفل والحاجات الطعم يعني، لا هو محتفظ بالتتبيله بتاعته عادي. حبايب قلبي كده اهو خلص معانا الكفر بتاع البفتيك. التكه بقى الاهم من العصر كمان، ان انت بعد ما تخلصي كده احطه في كيس، او لو انت حاطاه في علبه ماشي، واحطه في الفريزر لمده نص ساعه لا تقل عن نص ساعه كده. الاحتفاظ في الفريزر بيه بيخليه يمسك اكتر ويطلع معاك القطعه بقطعتها. معانا حله على النار هنسلق فيها المكرونه. بنحط لها شويه ملح بس، ما بنحطش اكتر من كده. نسلق المكرونه. بصوا يا جماعه المكرونه انا خلصتها اهي وصفيتها. هنحط لها شويه زيت بس كده ونقلبها مع بعض. بس نوطي عليها النار عشان تسخن. تعالوا بقى هنا معانا طاسه اهي. معانا هنجيب جزء من الزبده كده، مكعب كبير زبده. مش هكتر عشان انا بغير كل شويه الطاسه عشان خاطر البفتيك ما يتحرقش مني. واحط معاه شويه زيت حلوين كده بس كده. طبعا انتوا فاكرين معايا البفتيك انا حطيته مغطياه في كيس وحطيته في الفريزر اهو. يلا بينا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. يا جماعه لما نلاقي الحته كده ابتدت تنطر لفوق، معنى كده ان هي فيها دهون من على الطرف وابتدت تنكمش معانا، فنجيب المقص كده ونفتحها كده. بصوا كده فتتفرد معانا على طول. دي تكه بردك لازم تاخدوا بالكم منها. تمام. شايفين يا جماعه شكله؟ ولسه بقى لما يخرج يعني يستاهل بقكم والله العظيم. لازم تحطي زبده او سمنه على الزيت عشان خاطر يديك الاحمرار الحلو ده وما ينشفش منك. ايه رايكم؟ وده شكل البفتيك بتاعنا بعد ما اتحمر. شايفين شكله عامل ازاي؟ بصوا الواحده بوحدتها ازاي. بصوا. يلا بقى نشوف الطبق النهائي بتاعنا شكله ايه. وده الطبق النهائي بتاعنا. بصوا شكل البفتيك حاجه جميله ومشرفه جدا. وادي طبق المكرونه الجميل بتاعنا. هتعملوه بالطريقه دي الاولاد الصغيرين هيموتوا فيها ويطلبوها على طول. بألف هنا وشفا عليكم حبايب قلبي. اتمنى تدعموني بلايك وتشتركوا في القناه عشان القناه مش هتكبر غير بيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.